السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نقول لكم على بوشنيخه. بوشنيخه البنات بالنسبة للناس اللي كيضرهم راسهم اولا كتجيهم ديك الخنقه في الليل، اولا كيتقبط عليهم النفس ديالهم، اولا كيتخنقوا، يعني ما كيبقاوش قادرين يتنفسوا. البنات هذه زوينة بزاف، يعني عن تجربه شخصيا، عن تجربه. كتشدوا هاد العشبه هذه سميتها بوشنيخه، راه كتباع عند العطار 50 ريال ولا مع 2 دراهم. كيما شفتوها انا حارقاها déjà. كتمشيو ديوها للبوطه وكتخليو تخليوها تطلق داك تطلق، المهم كتبقى ديروها في البوطه، غادي تطلق واحد سميتو واحد الدخان. هذاك الدخان استنشقوه، يعني حاولوا انكم تستنشقوها مزيان، تدخلوها نيفكم باش ان شاء الله تحل لكم هذه المشكلة ديال الخنقه. وباذن الله الرحمن الرحيم ان شاء الله الشافي بقدرته وعزته ان شاء الله باذن الله غادي توليو بخير.